في مسرحية أكاذيب جديدة مكملة لسابقتها، الناطق الرسمي لجيش الاحتلال الصهيوني ومن مستشفى الرنتيسي يسعى لمحاولة ترويج سيناريو هزلي ركيك يصور نفسه فيما يزعم أنه نفق وغرفة احتجاز تابعة للمقاومة الفلسطينية بالمستشفى. الفيديو لاقى سخرية واسعة بعد طرح أيام الأسبوع على أنها أسماء لأفراد من المقاومة الفلسطينية ليحظى الكيان بسقطة أخرى. أكذوبة الكيان لم تكن بعيدة عن نشر فيديو زعم أنه لممرضة فلسطينية داخل مستشفى الشفاء تدعي أن عناصر المقاومة هاجموا المشفى من أجل الحصول على الوقود والدواء، لتنفضح صورة الفبركة والتضليل المنتهجة لإعطاء رخصة وتبرير لقصف المستشفيات. يا علم يا ناس، اطلعوا من هون، اطلعوا من الشفاء. But the world has to know what Hamas is making here. Taking over the entire hospital. الخسائر الميدانية لجيش العدو أفرزت صناعة مسرحيات فاشلة بسردية هزلية تعكس الحرب النفسية التي يعيشها العدو الصهيوني الذي لم يحقق نجاحا واحدا منذ 7 أكتوبر.